يا منتكنا من الحرية، بدي غني له غنية، اسمع وجع بلادي وشعبي، هناك ولي وطني يا خي. يا اخوات الشر مو طايب لي، كل يوم يكون علي شر مطلي وشر مطلي بأبيض، من جوا اسود يا بي. انا لاجئ بس كله هناك، اهلي هناك ووطني هناك، قلبي هناك ووجعي هناك، حتى ورد الميرامي يرحم ايامك يا ستي، هناكوني وبقلبي تغطي، كالسم الما بيخوفني بيجروا بعروقي ومن تحتي، بيضاتي ما قتلوا اسمه، طفل صغير تحب البسمة، كسر كست كسف كسب قسم وطني بلا رحمة، أمة شعبي قد ناكوني، لا تتركني ولا لا تخوني، بكرة بيرجع وطني محرر، رح ترجع حتى الزيتوني. يا من تكنا من الحرية، بدي غني له غنية، اسمع وجع بلادي وشعبي، هناك ولي وطني يا خاي. والله واضح. وصراحة واضح. صح، هي واضح، شايفين الشباب يا واضح الوطن، الوطن رح يجيب اوطان. صح. ما وطنوك. عاد. كل وطن هالقد. وطوط. يعني إذا في شيء مش مفهوم بترجمه، أنا بعرف إنه سهل، الكلمات واضحة وبريئة والله. بريئة جدا. أنا في واحدة ما والله بريئة. مرقت. أنا كمان. بريئة صراحة. والله. جريمة بس فيش عليها دليل والله صراحة، مش عارف كيف اشرحها. ترجم؟ لا، خلي المصممين يترجموا لكم حسب. خلي المصممين يترجموا لكم، بديش ترجمة، أنا العربي أنا أول مرة بشوف عربي بيترجم. وشو الأخبار؟ شو لمكم مع بعض؟ أول مرة بشوفكم مع بعض أنا. والله عم تحكي جد؟ من قبل مو شايفنا؟ شايفنا؟ لا والله مع بعض لا. شلون؟ حبيبي أنس. وأنت وين ساكن أبو كلثوم؟ أنا في القدس والله. الله يكون معكم يا رب. آمين يا رب. إن شاء الله يا رب. وين في تركيا؟ نحن في ألمانيا. ألمانيا، هلا والله. هلا فيك. إيه، شو فيك؟ geht nicht؟ ما بصير؟ geht nicht؟ geht nicht ما بيصير، صح. geht nicht. في واحدة كل ما غني لها موال بتقول لي geht nicht، geht nicht. ما بصير، ما بصير. سورية بس عايشة في ألمانيا. آخ يا ربي والله أحلى شباب. بدنا نجتمع فيك بسوريا أبو كلثوم، ها؟ يا هلا والله، والله بتشرف، بس اوعى دير بالك، زبطت الوضع بلاش يعني يفهموني غلط انا. ايه بنشرح لهم اياها، ما نحن بنشرح لهم اياها بعد السحسوحة. من هون بنشرح لهم اياها، من يكونوا شارحيننا شرح. من هون لنشرح لهم، شو بدنا نشرح لهم؟ هناك 100 سحسوحة. طب ما في عندك ابو كلثوم، ما في عندك غنية لك نشرة؟ في عندي والله كثير. والله؟ في عندي، بس شفت له فيديو. هذا محتوى التيك توك يا حبيبي. شفت له فيديو كان يحكي صح، كان يحكي الحق والواقع. لما كان حدا عم يسأله انه ليش ما، يعني انت صوتك حلو ما شاء الله. انا هذا كمان الموضوع اللي خطر. ليش ما تغني اغاني حلوه؟ فطلع قال لما انا كنت عم بنزل ما حدا كان هذا المحتوى، ولا حدا كان عم يقلبني. هذا المحتوى، محتوى اسمه محتوى تيك توك من الاخر يعني. ظل سنين عم يحاول الزلمه وينزل اغاني نظاميه، ما حدا دعمه الا لحتى بدك تجاري العقول ابو كلثوم، بس هذا الا لحتى مسكنا بزهار الورد والله. والله. بس هلا ابو كلثوم صار في عندك جمهور، هلا لازم تنزل، يعني تنزل. الحمد لله والله عم نشتغل على الموضوع هلا غير ابو كلثوم والله غير، وكله توفيق من رب العالمين والله. انت يعني لا لا، خليك انا برايي على التيك توك كمان، افتح هاي البثوث اللي العالم تنبسط فيها وتضحك فيها، وبنفس الوقت نزل لهم الجانب الثاني من. اكيد اكيد، لا لا واضح.